مساء الخير عليكم البنات. اليوم ان شاء الله غادي ندير معاكم les quiches بمقادير سهلة ما هنا البنات. نبداو بسم الله. عندنا 250 غرام تاع la farine، عندنا ربع تاع خمارة كيميائية، هذه ربع تاع مغرف نعمروها غير هكا هنايا مغرف، وعندنا مغرف صغيرة ممسوحة تاع ملح، وعندنا حبه بيض، وعندنا الدهان ها هو، عندنا 125 غرام تاع دهان، 125 غرام تاع دهان. دوك هذه تاع 250 غرام نقسموها في الوسط. نبداو بسم الله البنات. نديرو 250 غرام تاع الفرينة قدامكم البنات، قسمناها في النص. ها هي نبسوها غاية هكا. هنا نمشي نزيد حبه بيض، ها نزيد حبه بيض، ونديرو هذيك الرشه تاع الملح، هذيك المغرف تاع الملح صغيرة ممسوحة، ما كثرولهاش الملح. باك غادي نديرو الحشو لداخل والفرماج كاع باش ما يجيناش مالح. هيا درنا معاها شوية هذاك ملح، مغرف صغيرة ممسوحة، ونديرو معليش نخلو البيض تاعي، ونزيدو غير ربع تاع المغرف ها هي تاع خميره باش ما تطلعناش بزاف. ها هو ربع. نبسوه غاية ونخلطو مليح. هنا نزيدو حبه بيض، ها هو غادي نزيد شوية ماء ونلمها. والبنات ها هي من بعد ما هي ما لميناها، هانيكو ها من بعد ما لميناها ها هي نجيبوها هنايا كما راكم تلاحظوا معايا، نجيبوها هنا نغلفوها مليح بالورق الشفاف هذا، ولا بكيس normal معليش، ولا ب sachet، غلفوها مليح باش ما يدخلهاش هكا الهواء. غلفوها مليح كما راني لابسه انايا. ها هاهي نغلفوها مليح، نخلوها ترتاح ساعة ولا على الاقل نصف ساعة، نخلوها ترتاح مليح ونعاود نولي معكم البنات. ها هنا البنات شوف من بعد ما العجينة تاعنا راها تريح، من بعد ما خلينا العجينة تاعنا راها تريح، نجيو نديرو الحشو، نديرو الحشو تاعنا، نقليو على الغاز البنات، نقليو على الغاز، نديرو الزيت، ها هو الزيت، نديرو الزيت، عندنا المقادير، عندنا البصله ها هي، انا درت غرفيه بصله، شحال ما تكثروا بصله تجي مليحة، وقصوها هكا كيما راني قصتها انايا رقيقه. عندنا سكالوب ها هو، صدر تاع الدجاج، صدر تاع الدجاج انايا كان عندي رحيته في البوط تاعي، ها هو، ها شوفوها طحنتها ما طحنتهاش كاع حتى هاليكم شوف كيش راه داير، ها صغار. وعندي القزبر، وعندي صحة الملح، ها هو الملح تاعنا، وعندي في les épices عندي الفلفله كحلة وشوية سكينجبير. هذا ما ندير. نبداو البنات، ها هو الزيت تاعنا دار، ها هو الحشو هذا ساهل، كل وحده البنات تبغي دير الحشو، ماشي زعما شرط دير هاد المقادير، كل وحده عندها الاختيار تاعها، كل وحده تبغي دير. ها هي درنا البصله، شوفوا ها ندير لها الملح باش تنقلع. صغيرة تاع ملح. نخليها تتقلى مليح مليح. كي تتقلى لنا البصله عاد نزيدو لها سكالوب، تقلى لنا نعاود نوليو. ها هو البنات شوفوا، ها هو الحشو، ها هو البصله تاعنا، ها هي تقلات لنا، ها هي. نزيدو لها سكالوب، ها هو نزيدو لها داك السكالوب صغير تاع الدجاج. نزيدو لها صغير تاع الدجاج ونخلطو. نزيدو لها les épices تاعنا، ها هي فلفله كحلة وسكينجبير، نخلطو مليح. ونزيدو هذاك القزبر، ها هو معليش قزبر غير كثرو باش يجي البنه مليحة. كل وحده اش تبغي دير البنات في الحشو، كل وحده عندها الذوق تاعها، ماشي شرط ديروا هذا اللي في خاطرك ديريه. ولا اللي راه في خاطرها شي وصفه ولا حاجة البنات خليها لي في ال commentaire، ماذا بينا ان شاء الله هكا نشاركوا بعضنا بعض بالوصفات. خليوه يتقلى غاية داك السكالوب اللي يزيد يسترقوا ريحتهم غاية في هاد الخليط تاعنا الحشو. هيا دوك نعاود نوليو حنا العجينة تاعنا البنات راها ريحت، نمشيو نديروها في les moules. دوك نعاود نوليو. شوفوا البنات من بعد ما العجينة تاعنا راها ريحت، كي ريحتنا العجينة تاعنا درنا les moules، ها هما جبنا هذوك les moules تاعنا، هاي العجينة تاعنا راها مريحه. حكمنا هاد les moules درناهم دهناهم بالدهان وزدنا لهم الفرينة، ندهنهم غاير البنات بالدهان. ها ليكم، ها شوفوا، ها هما les moules تاعي اللي ديتهم انايا، دهنتهم مليح بالدهان، درت لهم الفرينة. وها هي العجينة تاعنا، ها هي العجينة تاعنا، شوفوا البنات، ها هي، ها هي العجينة تاعنا. نقسموها كيما هاك، كيما هاك، واللي تبغي ديرها تبغي تورقها وديرها على حساب les moules ديرها البنات normal، ماشي مشكل. ها نبدا معكم وحده، ها هي، شوف، ها شوف كيفاش راني نديرها، نحلوها غاية هنايا في يدينا كما راكم تشوفوا هكا، باش نسهلوا الطريقة. هكا نجيبوا ال moule تاعنا، ها هو، ها شوفوا، ها ونديروها رقيقه البنات. درناها رقيقه، ها ليكم، ها باش تلاحظوا مليح، شوفوها، ها راكم تشوفوا شعرها رقيقه. ها نجيبوا فرشيطه تاعنا، ها هي، ونثقبوها هكا باش كي نديروها في الكوشة ما تطلعناش. ها كي نديروها طيب، ها نثقبوها كاع كيما هكا. شوفوا البنات، ها ثقبوها مليح باش كي نديرو الكيش تاعنا يطيب. ها ليكم البنات، ها راكم تشوفوا. ها هما البنات من بعد ما كملتهم كاع، ها هما راكم تشوفوا. ها من بعد ما كملتهم كاع دوك غادي نغلفهم بورق شفاف ونديرهم في ال congélateur فوق في المجمد البنات. نديرهم في المجمد يريحوا ساعة في المجمد. ها هو نغلفهم غير هكا بهذا الورق الشفاف، غير هكا نحطهم نديرهم في المجمد غير هكا، ونديرهم في المجمد لمدة ساعة، نخليهم ساعة يقعدوا ساعة. من بعد كي نخرجهم من المجمد نديرهم في الكوشة. دوك كي يريحوا ساعة البنات في المجمد نعاود نوليو. ها راكم تشوفوا، ها هما درتهم في ال congélateur البنات. هيا جبدتهم سددتهم هنايا ونديرهم في الكوشة. هاهما البنات نديروهم يطيبوا، دوك كي يطيبوا نعاود نوليهم. وانا راني دايرة الجلبان وراني دايرة ال flan، دوك كي يطيبوا لنا les quiches نعاود نعمروهم. ها هو الحشو تاعنا. ها هما البنات من بعد ما جبدناهم، ها هما ليه شفتو خفا تحمروا هذيكم، ها راكم تشوفوا. نجيبوا هاد la crème هادي راكم كاع، ها هي هاد الكريمة سائله هادي، شوفوا نديرو هكا، نديرو هكا شوية، ها كيما راكم تشوفوا، ها نديرو كريمة سائله شوية. من بعد نجيبو هذا الفرماج، ها هو هذا الفرماج تاعنا هكا، شوفوا كيفاش نقصوه، نقصوه مكعبات صغيرة ونحطوه من تحت هكا هكا ها. شوفوا البنات، ها نديرو هذه من ديك الكريمة السائلة. من بعد ها هو الخليط تاعنا، ها هو الخليط تاعنا، نجيبو ونعمروها بالخليط. ها نعمرو الكيش تاعنا بهذاك الخليط. ها راكم تشوفوا. ها من بعد نزيدو هذيك الكريمة، نديرو شوية من فوق هكا شوية. ها ونزيدو فرماج، ها نزيدو لها شوية فرماج من فوق، نقصوه مكعبات صغيرة des petits morceaux كيما هكا. ها هذا غير التزيين البنات. ها شوفوا كل واحدة عاود كيش تبغي، عندها طريقه تاعها في التزيين، كل واحدة وكيش دير. ها شوفوا البنات. ها وانا بغيت ندير هكا زيتون، هكا زيتون اخضر ولا اللي عندها. ها هنا البنات بغيت، كان عندي هذا الفرماج هذا، ها هو اللي يديروه في les sandwichs، ها هما. هذا نقسمه على 4 هكا. راكم تشوفوا، ها نقسموه على 4. بغيت ها التزيين تاعها بغيت نخليه كيما هكا، وندير من الفوق ورقة تاع معدنوس ولا ورقة تاع قزبر هكا، معليش غير ورقة هكا غير للتزيين، ولا حبه زيتونه خضراء ولا كحل، الكحل اللي كاين ديروه. ها هاد من بعد انا كي يطيب لي كيما هكا الفرماج ويذوب، ندير ورقة تاع. من بعد ما زينتهم ها هما البنات، شوفوا غادي نديرهم في الكوشة في الفرن، نديرهم يطيبوا. انا درت غير هاد الكمية الاخرين خبيتهم، درتهم في une boîte وخبيتهم في ال congélateur باش كي الخطرة الجاية نحتاج نعاود نجبد، ما يخسروش البنات. ها هما البنات نمشيو نديرهم في الفرن مع بعض على نار قليله غير تحت، غير باش هذاك الفخوماج عاود هذاك الخليط البنات تاعو كلشي عاود يذوب. دوك كي يطيبوا ويوجدوا البنات نحطوهم مع بعض ونوريهم لكم تشوفوا النتيجة.